إن الحمد لله الذي أمر عباده بالدعاء ووعدهم عليه بالإجابة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الكرام البررة. أما بعد، فيا معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته والتمسك بسنة حبيبه صلى الله عليه وسلم. أمة الإسلام والقرآن، اعلموا أن شهر رمضان شهر مغنم وأرباح، فاغتنموا هذا الشهر المبارك العظيم بالعبادات وكثرة الصلوات وقراءة القرآن الكريم وذكر الله جل جلاله والعفو عن الناس والإحسان إلى الأنام والصلة بالأرحام، واحرصوا على الدعاء عند الإفطار، ففي الحديث إن للصائم عند الفطر دعوة لا ترد. وأخبر النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم بقوله: للصائم فرحتان، فرحة حين يفطر وفرحة حين يلقى ربه. أخرجه الإمام مسلم رحمه الله. وقال أيضا: لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. والصيام جنة، فلا تساوي أيام الإفطار بالصيام والقيام في رمضان. إخوة الإيمان والإسلام، حيث يرشد النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم أمته بقوله: الصوم جنة ما لم يخرقها. قيل: بما يخرقها يا رسول الله؟ قال: بكذب أو غيبة. الله أكبر. نسأل الله السلامة والعافية والتوفيق لما يحب ويرضى. واعلموا عباد الله أن الدعاء والسخاء يجلبان الخيرات والبركات، ويستدفع بهما البليات والمكروهات. وجاء في الحديث: من فتح الله له باب الدعاء فتحت له أبواب الرحمة. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك، أبواب فضلك، أبواب رزقك، أبواب محبتك ومعرفتك. الله آمين. وليس شيء أكرم على الله من الدعاء، رواه ابن ماجه. فالدعاء هو العبادة. ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، والله يعدكم بأنه قريب من الداعي إذا دعاه. الله وهو الموفق والمعين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في خطبته الوداعية، في خطبته التي ألقاها مرة قبل رمضان: استكثروا فيه أي في رمضان من 4 خصال، خصلتين ترضون بهما ربكم: شهادة أن لا إله إلا الله وتستغفرونه، الاستغفار وذكر كلمة الشهادة. وخصلتين لا غناء بكم عنهما: تسألون الله الجنة وتعوذونه به من النار. أسأل الله الجنة وأعوذ بك من النار. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فعلينا أن نكثر
الصلاة والسلام على سيدنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين، وصل على آله وأصحابه، خصوصا على أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله عنه، وعلى المؤيد بدعوة الصادق المصدوق أمير المؤمنين عمر الفاروق رضي الله عنه، وعلى الشهيد فضله بين الثقلين أمير المؤمنين عثمان ذي النورين رضي الله عنه، وعلى الذي كناه النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم بأبي تراب أمير المؤمنين علي المجد حيدر الأنجاب رضي الله عنه، وعلى الريحانتين سيدي شباب أهل الجنة أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله عنهما، وعلى أمهما بازغة الفضل العظيم البتول زوجة علي فاطمة بنت الرسول صلى الله عليه وسلم، وعلى عميه المتوجين بتاج القرب والإيناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس رضي الله عنهما، وعلى البقية من العشرة المبشرة الذين بايعوا تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعيد الهدى وسعد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الظاهر. صل على جميع أزواج نبيك وأهل بيته المطهرين وسائر أصحاب ومتبعيهم إلى يوم الدين، وعلينا معهم بمنك وكرمك يا أرحم الراحمين. عباد الله، يا الله، اللهم بارك لنا فيما بقي من شعبان وبلغنا رمضان. اللهم سلمنا لرمضان وسلم لنا رمضان. اللهم وفقنا فيه لما تحب وترضى من الصيام والقيام وتلاوة القرآن والصلة بالأرحام والإحسان إلى الأنام. اللهم متعنا بسعادات رمضان وكراماته وبركاته وفيوضه وسعاداته، آمين يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأعظم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.